العربجة الحلقة 28 تسريبات. يلا. عبدو كتير بينزعج وبيعصب، وكيف هيك بيصير؟ على الأقل خبرني إلي. حسن بيقول كنت ناطر الفرصة المناسبة لخبرك. حسنية ما في منه والله، والنعم من تربايتها. عبدو بيقول انت زعجتني بهالخبرية كتير، بس انا فرحان انه بنتي تجوزت هيك رجال وانه ما صار لها شي. ابو حمزة بقى بيقول لابو احمد بدي اياك تروح على بيت بلقيس خانم بذات نفسك وتطلب لي ايد بنتها سعاد. ابو احمد بيقول عدم المؤاخذة يا كبير، وعبدو شو راح يحكي؟ يعني انت بتعرف شو ردة فعله. ابو حمزة بيرد انه لا تقلق، عبدو اموره منتهية. وبيكون ابو حمزة عم بحضر لفاين جديدة ليبلي عبدو يوقعه فيها. بدور بتقول لعبدو زمرد عايشة، وعبدو بينصدم كتير. حطوا like واشتركوا، bye.